السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد عاوتاني في هاد la chaîne هادي. هاد الفيديو غيكون شوية مختلف كما كتشوفوا هنا في الطبيعه. عييت اصاحبي شويه، ولكن شوف هاد ال vlog هذا ما كنتش ناوي نديرو، ولكن البلاصة اللي جيت لهنا يلاه الا تستاهل ندير على هاد الفيديو هذا. وان شاء الله علاش الناس ما يبقاش يجي حتى هما يجلسوا في هاد البلاصة هذا. وهاد ال coin هذا، هاد ال coin هذا ما معروفش وما كيجي ليه حتى واحد. عمر شي واحد طونشا فيه، حتى طاحوا عليه واحد الدراري هنايا وطونشاو فيه وقال لك ال coin زوين، جابونا معاهم هاد السيمانة هادي. المهم دابا هو راه خليته لتحت في هاد الجهه. دابا غنمشي نجيب الخبز وغنرجع نوريكم ال coin فين كاين. سمع سمع، ديك هما الدراري تحت. الدراري بعد عطاوني عناء، لقيت الفران ديال الناس هاد المنطقة هادو كيعجنوا في هاد الفران هذا هنا فين كيخبزوا الخبز ديالهم، كيحطوا هنا، كيكونوا في ال chantier، راه معروف عليهم كيديروا الخبز 5 دراهم، خاص كتكون كبيرة شويه. وكنمشي راه البلاصة اللي حاطين حنا شوية تحت، بعيدة على هاد البلاصة هذا، شحال ديال الطريق ضربت واش كيوليش انا. ولكن راه شوف الخبز يستاهل، يا سلام. خبزه كيديروا خبزه كبيره، كيعجنوها، كيديروها في هاد الفران هذا وكيحطوا هنايا. اللي غادي واللي جاي كاين بزاف في هاد المنطقة من هاد البلاصة هنا القدام. جيت السطيحه هنايا واد لاو، الطريق كامل عندهم كيديروا بحال هكا، كيديروا الخبز، كيديروا الفران حدا ال chantier هكا، اللي جا كياخذ من عندهم الخبز. البارح راه لقيت مشكل، البارح ما لقيتش اضاءه بحال ما البارح لقيت مشكل. البارح هادو جيت ما لقيتش عندهم، القدام مازال ما لقيتش عندهم، ضربت شي كيلومتر ونص هاد باش جبت الخبز. OK، راه البلاصة هي اللي جالسين فيها راه تستاهل. اذا غنرجعو تشوفوا ديك البلاصة كي دايرة هكا. طلع. مازلنا ان شاء الله. ها هما الخبزات، شوف قداش هما الخبزات ديالهم. هذا خبز ديال الفران هاد هما. كنشوف راه واحد المنظر يا سلام، راه يستاهل يستاهل هادشي كامل. الطريقة هادي اللي ضربنا عليها في الجبال، عرفتي هنا راه في الليل، عرفتي واحد ال vue كيبان الليل فوق تما كاينه، راه ما يمكنش. واحد ال vue كيكون هذاك الضبابه، وكان الصوم هذا الصوم ما عنده شي طريقه الصوم يكون طلعنا ليه يا صاحبي. والبارح تصورنا مع هذاك ال vibe كيفاش داير. دابا الطريق هادي الطريق ديال سميتو دابا هكا ورايا اللي كيمشي لواد لاو، هكا قدامي اللي كيمشي لشفشاون، شفشاون اقشور، هادي الطريق ديال شفشاون اقشور، وطريق ورايا ديال واد لاو. المهم الا كنتي جاي من واد لاو غتجي من هاد البلاصة، غتجي الا كنتي جاي من طريق واد، الا كنتي جاي من واد لاو تطوان غتمشي بحال الطريق ديال شفشاون اقشور، الطريق باينة معروفة. غنوصل لواحد القهوة حتى هي غنصورها لكم، حيت هذيك القهوة هي اللي معلمين بها حنا البلاصة اللي هابطين ليها حنايا، هذيك ال coin اللي جالسين فيه حنا هي فين كاين هذيك البلاصة، هذيك القهوة هي اللي معلمين بها حنا هذيك ال coin. هي الهبطه ديال ال coin شوية مكرفسه، ولكن راه كتعيش ال vibe عاوتاني، كتعيش واحد الحاجة اخرى، فهمتي؟ خليني من داكشي، كتعيش كتجرب تجربه اخرى جديدة. المهم الناس اللي ما يقدروش يهبطوا في الجبال وداك الشيء راه ما صالحاش ليهم هاد البلاصة هادي. اللي مولف ديما كيتريبي وكذا والعالم راه صالحه ليها، تجي تريبي مع راسها، تكون calme وما فيها حتى واحد، غتجي غتجلس غير بوحدك، ولا كنتي انت وشي واحد غتجي تجلس بوحديتكم ال calme، حداكم كلشي كاين، كاينه قهوة حداكم كتبيع كلشي، البيض اللي حاجة بغيتي ولا خبز وفاش كاين صحاب الفرار اللي هادو اللي وريش. هاي غضرب عليها واحد شوية الطريق ما كان ماشي مشكل. ها هي 500 متر تقريبا اللي ضربت دابا في هاد الصباح، البارح 1500 اللي ضربت. كرا شوف كون قلت لكم البارح عاوتاني ويلي في هذيك الطريق كتهبط تهبط شوية، كاين هذاك، كاين الكرموس، كاين الكرموس وكاين داك الخروب كاين حتى هو في هذيك الطريق. ويلي عركشه كرموس عركشه خروب، اجي وكول في هاد الوقيته هذا ديال الوقيته ديالو ما كاينش اللي يهضر، ما كاينش اللي يقول لك لا ما تاكلش. اش كتلقى الشجرة على الطريق هكا، الشجرة مغروسه على الطريق، ما يدار هي ديال مواليها، ولكن مواليها راه شوف هنا جبالها راه الله يعمرها دار، ما كاينش اللي يقول لك، كاينش اللي يقول لك شي حاجة، كون بصحتك عايش اللحظة. شبعت انا البارحة بالكرموس. اخوان القهوة راه وصلت ليها، هي هادي، ها هي فين مدرقه هادي هي باش كنعلمو حنا ال coin ديالنا. راه ال coin فينا هو شي واش يبان شي حاجة ولا ما تبانش. شوف حنا فين كاين وفوقنا داك الجبل راه هو. قهوة منير، مقهى منير. هذه القهوة اللي معلمين بها حنا ال coin ديالي، مقهى منير هي هذه. ملي جات توصل هاد القهوة منير هي خليتها ورايا، كتشد الطريق ديال كتشد الطريق ديال سميتو ديال شفشاون اقشور، بحال غادي طريق شفشاون اقشور تقريبا واحد 150 متر. اش بان لكم الدخلة؟ ها هي القهوة بقات ورايا، غتكمل واحد 150 متر قدام جهة اقشور. غنوريكم اصلا العلامة والبلاكه وكلشي باينة، شوف الهبطه باينة، خاصك دير مع عقلك وصافي. راه الناس كيجيو كيستاسيونيو هنايا، كيجي كاين واحد العوينة في هاد القهوة هذا كيجيو كيشربوا منها الناس. شوف غادي توصل باش معلمينا، كتوصل لهاد العلامة هادي، عندك اول علامة هي هادي علامة التعجب، كاينه بين هاد كاين هاد العلامة وكاين نوريكم واحد العلامة اخرى فين هي في هاد البلاصة هادي باش معلمينا حنايا في هاد القنت هادي. شوف معلمينا في هاد القنت هادي كاينه هاديك العلامة ديال التعجب اللي وريتكم. كتبقى غادي واحد شوية زار واحد صراحة راك شهر 150 متر، وهادي راه شي 200 متر تقريبا على القهوة. المهم كتبقى غادي حتى كتبان لك هاديك العلامة ديال التعجب، وغادا تبان لك واحد العلامة اخرى ديال المنعرج. الشيخ تتبان لكم ولا ما تبانش لكم؟ راه هي تتبان. المهم هي هذيك العلامة، احنا فين حاطين الطوموبيل، ها هي الهبطه فين كاينه. كتوصل هذيك العلامة، بين هاد العلامة وهاد العلامة هي كاينه الهبيط. ها الطوموبيل كاين واحد الوسع هنا، ها هي الهبطه. الشيخ كتزيد كتدخل مع هكا صافي كتبان لك الطريق غادا. وقلت لكم اللي ما مولفش كيهبط كيدير تسلق الجبال هذاك الشيء، الناس زعما اللي ما تقدرش تهبط في الجبال هذاك الشيء راه ما تصلحش لها تجي لهنا. ومعايا الشيخ راه باينة، تبقى نتبع الطريق قارم هكا حتى توصل. الطريق راه شوية داك الشيء علاش ما طايحينش على الناس هنايا، الطريق شوية خايبة وصعيبه، كتكون غادي مهبط هابط بالسيكان. شوف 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 شوف، هذا هو المشكل. خاصك تكون هابط من هنا، تكون لابس السروال، ما تكونش هابط بالشورت اصاحبي، اي محنك الشوك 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 الشوك. الطريق باينة، شوف هي مصايبه ولكن راه صعيبة شوية. وكيف ما قلت لكم الشورت اوه يعني سروال، كل لابس سروال وهبط مع الطريق هذه. ها البلاصة فين جناهم حنا الشيخ هي هادي، نوريكم البلاصة اللي جالسين فيها في عالم اخر. ها البيطه، شو هذا الشوك هذا، عرفت شوف ويلي الدكة ديالو. دابا واخا غادي معاكم ولكن نحس بالشوك كيضربني في رجلي. هذا الشيء هما السروال هنا، وهني مخك وهني راسك مع راسك. واش كنبان لكم ولا ما تنبانش لكم؟ عقديو معانا وصافي. مع الشمس دابا ورايا داكشي علاش دابا غنكون كنبان. شتي علاش كون ما باينش على هاد الطريق هادي، كيجيو ليها العشاق هاد الطريق هذا، الناس اللي كيبغيو يكونوا tranquilles بعادين على الصداع الضجيج ديال عباد الله. هاد البلاصة راه شلالات افحصه، مكنتش قلت لكم البلاصة. هاد البلاصة راه سميتها شلالات افحصه، كتفوت سميتو كتفوت واد افرطن. المهم في الطريق ديال واد افرطن كتفوت واد افرطن واحد 10 ولا 20 كيلومتر ديال الطريق، تما فين كاين هاد البلاصة شلالات افحصه. كتفوت هذيك القهوة تما فين غتهبط مع الدخلة، بحال عايشين في الادغال، حياة البرية. نتوما صافي دابا هبطنا من الجبل، دابا الطوموبيلات خلينا من الفوق، فهمتي؟ دابا الطوموبيلات خلينا من الفوق، الطوموبيلات خلينا من الفوق ملي تيدوزو. دابا حنا لتحت، دابا درجيت الواد، سمعتو الواد ها هو، ها انت نعم سيدي. زيد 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 زيد، صراحة حركت هاد الهبطه هادي كتعرق. ملي كتكون طالع عاوتاني حاجة اخرى، ملي تكون طالع حاجة اخرى عاوتاني. ضروري غنمشي نضرب واحد العومه، هذا مشى عند الدراري هنا، حيد هاد العرق هذا. صافي كنت غادي مع هاد القصب هذا، حجر القصب الحصان غادي تتوغل، صافي كتبان لك الطريق. صافي وصلت دابا، مبقاش لي بزاف. هاي ديروا بالكم مع هاد الحجر هذا، باش تطيح شي واحد هنا على فمو ولا شي حاجة، هذا غير حاجة باينة يمشيو ليه سنيناتو. الناس ندير parasol، باش كيجيو الناس ديال الفيلاجات هنا كيديروا parasol، كيجلسوا يتعاوموا تيتبحروا مع راسهم. السلام عليكم. حط الخبيزه ديالي هنا، حيد هادو، حيد السبلكيله، التليفون. حيد الكاتمه. راه نضربو شي هوا في هاد الماء هذا. هنا فين كنجلسو نعومو حنايا الصباح. صراحة ما باردش ولكن دافي. يا حلو. يا سلام على شحال البارح كنا كنطلعوا فوق الصخرة وكنا كنتلاوحوا. شوف باش تعرف هاد الماء زوين نقي. انا ندخل لتحت طيب انا خليني نمشي بحورة شي حاجة العالمية. كي جاتكم هاد البلاصة؟ سلام من دار الفوق. الناضيات الصخرة هادي تطلع تتلاح منا من الفوق. مشينا ندي الدراري الخبز نفطرو بعدا، وهاديك الساعة نشوفو شنو غنديرو مازال. المهم مكنشعوم على البلاصة اللي عطاونا داكشي ديالنا، ما حاطيناش حدا هاديك البلاصة، ما كاينش تما فين تحط ياك. كتشتالي العومه فين حاطين دابا. زدت مازال زدت في الطريق واحد شوية القدام هنا كان واحد الكوان واحد البلايصه تما فين حاطين، هذاك هو البلاصة اللي حطينا فيها la tente. كاين البلاصة الزوينة ديال الطونشات غطونشي. كيف ماشي دابا هاد البلاصة هذا كيجيو لهاد الناس هادو، الناس ديال الفيلاجات ديال هاد الفيلاج، هاد البلايص اللي ساكنين هنا هما اللي عارفين هاد البلاصة، هما اللي صايبين هاد الطريق هذا اللي هابطين من اللي هبطت منا قبيلة، باش كيسهلوا عليهم الطريق كيهبطوا يعوموا هنا. يبقى يمشي للواد لا ويعوم، ولا يمشي للتطوان، ولا يمشي للمضيق ولا الفنيدق باش يعوم. انا احسن ليه. هاد الدراري فين حاطين les tentes، انا مازال ها la tente ديالي فين حاطها انا فين قدامي. ها نتوما هاد الدراري معانا اللي حاطين les tentes ديالي. ها la tente ديالي انا. الله حط هادشي هنايا، حط تليفوني، حط هادي، نمشي ندي الدراري الخبيز ديالهم. هاد الدراري شفت la tente فين حاطينها. ويلي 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 ويلي، الناس مصايبين الحرشه. ويلي ويلي. ويلي ويلي ويلي. الغطاء ضروري. ويلي ويلي، اش هادشي هذا؟ اش ما اتفقناش على هادشي هذا.